عييت تنمر كل نهار في اللايفات، كل نهار كل نهار. وفين الاخوان؟ بخير، هنيا، كلشي مزيان، نتمنى كلشي يكون بخير وكلشي هو هذاك. وما ما كتفاعلوا معنا ما والو. صاحبي، دير like دابا، دير like، دير like، ما غتخسر حتى حاجه. المهم، مرحبا بالاخوان ومرحبا باي واحد، وتحياتي لاي واحد كيكون معنا في اللايفات. راه كنديروا اللايفات ديما مع 12 ديال الليل هنا في اليوتيوب. ومرحبا بالجميع وتحياتي لكم، ولكن ما كرهتكمش اي واحد يخلي لنا تعليق هنا ويخلي لنا المتابعه، ونبداو مع الفيديوهات. شوف، انا ملي شفت هاد خونا يعني باغي يبين لنا شي طريقه، وانا ما شفتش الفيديو، بين الطريقة اللي يبين غيشرب من هذاك الصنبور ديال مع الصنبور، ما عرفتش كيسميوه. ايوا هادي بزاف، وحنا كنا زعما كنقولوا غيشرب غير من هذاك، زعما غيدير بحال هكا، يدير راسو بحال اللي عنده الكاس، حيتاش هذا عنده شي افكار في شكل، يعني الافكار اللي عنده ما كاينش عند شي انسان عادي. ولكن باش دير هاد الحركة راه بزاف. هذا البار بار حلال، اكرر حلال. بار حلال. ايوا كيفاش غيكون فيه الزدحه، وكيفاش غتكون فيه الموسيقى، وكيفاش غيكون فيه الامور ديالو كاملة؟ المهم، بغيتو تشوفوا واش شي حاجة اللي ناضيه، راه الحلال ثم الحلال. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرف. هادو ماشي مساخطه هادو. قال لك بار حلال، ما عمرك شفتي بار حلال؟ ما عمرك شفتي؟ انت الدماغ ديالك غيمشي وحلال. بزاف. ياسين لي. امال دريس مالو؟ امالك يا دريس؟ خويا الجوكر، خويا الجوكر، غنبلوكي امك، غنبلوكي امك. أي أي. تدخل عنده وكتعاير. عييت عييت تنمر كل نهار في اللايفات، كل نهار كل نهار كل نهار، زعما انا ماشي من دون الناس. شوف الاخوان، باش نتفاهموا على واحد القضيه، راه صعيب صعيب بنادم يتنمر على شي واحد، راه حشومه وحشومه ديال بصح. علاش دابا كيتنمروا الانسان على دريس؟ يعني دابا هو دريس ما عرفش القضية. بالنسبة لهذوك اللي كيتنمروا عليه، هما كيعجبوه ملي كيتعصب بحال هكا، يعني كيعجبوه ملي كيدير هاد ردة الفعل، حيت هما كيبقاو يعلقوا ليه بزاف. هما مجرد يعني كيضحكوا، يعني نتوما معايا كتضحكوا، يعني كتضحك معاه وصافي، ولكن هو ما كيتعتبرهاش ضحك، حاجة اخرى. راه نتوما اللي كديروا يعني بحال هكا، راه كضروا بنادم من الداخل اصاحبي. بحال مثلا انا كتجيو تعلقوا ليه، ما حشوماش، ما حشمتو، ما راعيتو ما حتى حاجة، عادي خذوا راحتكم. ولكن الانسان اللي كيكون بحال هكا راه حشومه صاحبي تنمروا عليه اولا شي حاجة. علاش؟ مالو؟ راه هو تا هو انسان، مالو مسكين، كيدير اللايفات ديالو، خدام على راسو، خليو الانسان. يعني تقدر تلقى كيف ما قال هو كتحقروا على الدرويش، تقدر تلقى واحد يعني اللي كيدير خاص الهضرة ولا شي لعيبة وكلشي كيشجع فيه. ايام وشاري حاجة على الاشارة ديال القمر. مزيان. ما بقيت غندير حتى شي اشارة ديال القمر كيف أحسن ما كان. حاجة. واخا يكون مليار مبقيتش غندير، سالينا. احسن حاجة. واخا فيه الفلوس. يعني هادي شي حاجة ناضيه. غنستغنى عليه. اللي بغى يدبر على راسو. ما بقاش غادي يدير ديال القمر. اللي بغى يدبر على راسو صافي، اللي بغى يدبر على راسو راكم عارفين، ها هو الرابط، اجيو لهنا. سيف ادخل علينا. نشوفوا هاد الحلاق، يعني هاد الحلاقة تكون شي حاجة ناضية. شوفوا يا سلام يا سلام يا سلام. الحمد لله هاد الموضة ما كايناش هنا في المغرب، الحمد لله. واحد السيدة يعني ماشي اختصاصيه، حيت كون كانت اختصاصيه ما غاديش اصلا يوقع لي انا هادشي. دابا انا راني واخده الدواء، خديت انتي. هاد البنت ما عاد كي ولات، يعني شوف حالتها كي دايرة صاحبي، راه بزاف، يعني مشات دايرة نفخ قنانفها واقيلا ولا كيفاش البلان. حيت عندي ميكروب دابا لتحت الشفه ديالي. يلا. ولا عندي حاشاكم القيح، وحتى هنا حتى الهضرة ديالي ما بقيتش كنقدر نهضر مزيان. ترى هو شوفوا جا كي ولا. وهنا عنقي كله ولسيت، وعينيا دابا راه عينيا خديت ليها الدواء عاد فاش وليت بحال وجهي بدا كيتفش، والمشكلة السم طالع ليا لهاد الجهة ثاني، حيت انا كانت المرة الاولى هادي السم داير ليا على هاد البلاصة. انا دابا المشكلة هضروا معايا ناس قالوا لي وقعوا لهم déjà هادشي، راه يقدر القيح يجلس لك في الراس ديالك، هادشي اللي خفت منه، ونقدر نولي في عملية يعني جراحية باش تحيد لي هادشي هذا. لا لا، الاخوان اخوان اخوان. شوف بالنسبة دابا هادي يعني معروفة يمكن على ما اظن، وقع لها هذا المشكل وخرجت دارت فيديوهات. تخيلوا معايا اللي كتكون ما معروفاش وما كايناش في السوشيال ميديا وهادشي، شحال غتلقى؟ يعني ملي هادي بحال هكا راه كاين عدد كبير بزاف. الانسان يعرف راسو عند ما كيمشي، واهم حاجة الانسان يبقى طبيعي، راه كيف حاله هكا راه كي زوينة. ونديرو combat، انت بالضبط ما حملتكش. السلام على كلشي هاد خونا. خويا الياس سير تبرك ولا نجي نسخن لامك حناكك. سير اخويا الياس برك ولا نجي نسخن لامك حناكك وندير لك فيديو ونحيد لك من ظهرك. واش فاسخ الظهر اللي ولدك؟ واش اللي مجمك اللي ولدك؟ واش اللي مخو تلحس بالدروغه؟ واش هاد شوف هي احسن حاجة دعير راسك براسك، فهمتي؟ ما تخليش تا بنادم يبقى يكلاشي فيك ولا براسك راسك. احمق ما باغيش دير عقلك، يلا خارج من قفة ديال الحبسة الياس ودوا معاك واحد عنده مؤبد ودار لك عقلك وقال لك ما تدويش على الميديا وعلى بزاف د الحوايج، وانت باغي دير combat مع واحد كيدخل عند البوليس لداخل معاهم، حتى كيلوح لي من الفيديو. علاش كيقولوا لي لوحوا؟ وليتي باغي دير معاه combat الياس طوالو رجليك، نسيتي ميمتك في الزيارة تبوس لها راسها وبواك، نسيتي الكلب بهذا المصطلح الكلب ديال الشارع اللي بالليل اللي كيتلقى ما احسن. ايوا هذا هو الانسان يكلاشي راسو براسو، يعني لا داعي يبقى يشوف شي واحد. ولكن الكلمة الاخرى اللي قال الله يخلي لنا والدينا، يعني الانسان ملي كيطيح شي مشكلة ولا شي حاجة الوحيد اللي كيكونوا معاه هما والديه. سلام خويا. كي دايرة وليدي؟ كي دايرة ولدي؟ بخير بخير. كي غادي مع الوقت؟ طيور الجنة. كتقرا شوية مزيان؟ قرايه فاش كتقرا ان شاء الله هاد العام؟ رعد امك. قلت لكم الفلسفة غتطلع علينا شباب بايظ. دابا ولدك هذاك ما قديتيش تصرفقي دين امو دابا باش يتربى، راه ولدك راه عندك عليه حق الفيطو، راه عندك عليه حق الفيطو، راه ولدك باقي كيقرا. دابا هذا هو المشكل، هو داخل الازار يعني داير live ازار وحده هي وولدها، وشوف ولدها شنو كتعلمو راه بزاف. يعني بصراحة كاين شي نوع اللي فحال هكا اللي كيربي ولادو على تخسر الهضرة، وملي هو كيخسر الهضرة كيفتخر به مزيان، كيقول ليه تفل على عمك تفل على عمك. واش نتوما مسطين ولا عندكم العقل ولا ما تكسبوش؟ هاد النوع راه كاين موجودين. اصلا انا ما كنتش عامله الحجاب، زعما حجاب هو تحجب. انا كنت مرة هنايا مرة هنايا، يعني ما ماشي شي حجاب. بالنسبة لي الحجاب راه ماشي دره، ماشي دره، حجاب قنعوني دين، ودين كبير بزاف. راه ماشي غير اللي تحجبات صافي راها دايرة الحجاب صافي راها انسانه متدينه، لا، الدين زعما بعيد كل البعد على الحجاب. حيت الحجاب لو كنتي غادي ديرو خاصك ديرو بزاف ديال القواعد ديالو. عن اقتناع، عن اقتناع، عن اقتناع. دابا انا ما فهمتش واش هادو كيخربقوا ولا مراضين في راسهم ولا كيفاش ال plan، كيفاش الدين يعني بعيد على الحجاب؟ راه الدين هو الحجاب، المرأة راه النص تاعها عورة، كيفاش ال plan؟ ايوا لا عارفين شي حاجة قولوا لنا. انا صراحة ما بقيت عارف حتى حاجة، يعني بزاف ديال بزاف، هذه ما هضره ما توزع. اخوان هنا وصلنا لنهاية الفيديو، تهلاو في ريوسكم، تلقاو في الفيديو الجاي، واللي بقى حتى لهنا يكتب لي عبد نزار في تحت في التعاليق. حاجة وحده ديما كنساها هي الانستغرام، واللي بغى يتواصل معايا او شي حاجة يتواصل معنا في الانستغرام. مثلا بغيت تطلع الحساب تاعك او لا تزيد تحقق الشروط ديال الفيسبوك ولا يوتيوب ولا اي حاجة، اي منصة تزيد عدد المتابعين في الانستغرام، دخل عندي تما. بغيتيني شي سؤال دخل عندي تما. تحياتي.